خويا على 50. قال لك دور تليفون، تسمى ما نقدروش نديرو live هكذا، تليفون معوج. نقدروا نديرو، نقدروا. ايه تجيك، لا هما عندهم تقطع واحد نفس les dimensions. يعني ما قلبت لكم. ايه normal، عادي عادي، ما كاينش la haute، la plaque تبع لك la haute، ما تبعلكش. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم، اطلعوا معنا، بارطاجيو لنا live le maximum. رانا نستناو في الكحله راهي جايه. اليوم جبنا لكم البيضة وال gris، والكحله راهي جاية دوك تدخل في الوسط. هيا حبابنا، les amis، les abonnés. لا كيما يحب يدير لك يدير، يحب تاع 70، كاين. la quantité تاع اليوم دشنا فيها، دشنتها وحده تاع مين بلاصة، مين بلاصه، مين بلاصه، من قسنطينه. قسنطينه، قسنطينه دشنت البايكي تشان اليوم. مرحبا بكم خوتنا، طلعوا معنا، بارطاجيونا. est-ce que التصويره هكذا راهي مديرونجيتكم ولا ماهيش مديرونجيتكم؟ ولا نقلب تليفون normal؟ انا راني مديرونجي، ماشي. ربي يبارك، ما شاء الله. نجيب لكم السلعه، سلعه ما تخصكمش كاع السلعه. وهذه بيترا، نتحدى اي تاجر في الجزائر يحطها، بغات يحطها غير هكذا في الطريق، سمعتني؟ حطها في الطريق برك باش تحطها في الحانوت. نتحدى اي تاجر عنده حبه في الجزائر ويبيعها بالسومه تاع 35 هكذا. هي ما نحبش نتحدى انا، بصح normal، الله غالب. هذه كي تكون عندك سلعه وحدك ما تبروفيتيش. هذه كون طاحت عند واحد التجار، الله يحفظه ويستره، 6 ملايين، يدير لك كيما هكذايا، تقول له سلام خويا، شحال دارت بيترا؟ 6 ملايين، ساعدني ما نبيعش، اخرج. وزنو يعطيك cachet، هاك ال cachet. اقلب التليفون الحاج. oui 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 oui، انت قلتها. هاي لا oui، نقلبوا تليفون كيما تحبوا. قال لك خليه نعوجوا حنا رقابينا. لا لا والله ما صرات، نعوج انا رقبتي وما تعوجوش انتم. لا لا يا خا، راني صايبكم، راكم تتعوجوا معايا في الدنيا، راكم تتمرمدوا معايا. وعدت كل مسلسل والله العظيم، قالتها لي ما قلت لي وليت كل مسلسل. عزيز العزيز، مينات مينات la blonde، تحياتي. هذوك mini bar. شوفي راهي لنا عنده. قلب قلقني هكذا، هاني قلبتو، هاني قلبتو يا خالتي، هاني قلبتو. 9 ملايين باي كيتشن، باي كيتشن، الكيتشن ايد اللي داير 9 ملايين. لا لا خالتي، هذه باي كيتشن باش ما نوقعوش في الغلط. باي كيتشن خدمناها، تعرفوها كاع يتيك، خدمناها في الطروازونه، ناس بزاف داو علينا. زهرة امل دات منها، زهرة امل عندها بيترا باي كيتشن، كاينين بزاف داو علينا بيترا باي كيتشن. هذه باي كيتشن تشبه للكيتشن ايد، جاي حديد complet. الحاجة الشابة اللي فيها خاوتي انهم les actions. السلام عليكم، مرحبا، الحمد لله. oui خويا راني معاك، تفضل. وين راه بلاصة؟ حتى 180، حتى 180. بعثي le colis ولا بعثي le retour؟ ربحت ربحت ربحت، الله يبارك. بدلوا لها. فهمتك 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 فهمتك، تسمى رانا نبدلوا لهم ويزيدوا يبعثوهم منا colis. ربحت والله غير هايلة هذه كاع. وين راه بلاصة؟ وين راه بلاصة؟ société حنا العزيز. وين راه بلاصة؟ وين راه بلاصة يجوزو يدوه؟ ودي يقول لي انا نبعث déjà راه ما عندكم تماك، هو راه في فورلو. وين راه؟ وين؟ وين؟ قايدين وين يدفعوا سلعه؟ خليه خليه تماك، خليه دوك نجوز انا تماك، خليه في قايدي. وين كاين directeur جمال؟ c'est bon oui c'est bon، خليه تماك نجوز لك. صح، نحيها منها، نحيها منها، نحيها، نحيها منها. OK، ماشي مشكل، دوك انا ندوز ليها. OK، لا لا لا، حكموا عندك، دوك نجي ندير. انا دوك ندفع السلعه، عندي واحد les commandes ندفعهم ونهزو. بدلتو لها باش تبعتو retour، دارتو colis. معليش نخلصو 180 ورا المشكل. هادي يرضاو علينا برك les clients هادو سيدي، يرضاو علينا برك، ما كانش مشكل، نخلصو 180 mille، ماشي مشكل. شكرا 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 شكرا. ويزيد كاش واحد يقول لي ماكش تبدل وماكش بدلت لك اختي، بعتيه لي colis صحيتي. علاش ما تبعتيه ليش retour؟ علاش 30 mille تولي في 180 mille؟ علاه بعتي لي colis؟ انا بعتيه لي انت يا اخي، بدلت لك. منها. جوزي جوزي من تحبي، ما راني مهبطها لتحت كاع، ما تبانيش. روعه، مسحتها ستيكيتها يا رامي، مسحتها مليحة والله العظيم، وترجعها وتقول لي فيها حاجة غير تخلصها غالي. بعد تشوف وراها امين بعد live. استنى بين مغبره كاع عطاها لها، مغبره كاع، مغبره عطاها لها. ها ودي ما تلعبليش مع les clients ويبقى الامل. شفت شو commentaire وين نهار commentaire، اصبرني تشوف. زعيم وجه الخير عمر، ربي يحفظك العزيز الغالي عمر. كيما نشوفك في les commentaires نتنشع، لازم نلقاك يوميا عمر. اينات la blonde صفقي صفقي تيم، يا ريت نربح يا ربي، دعوة الخير ان شاء الله بربي. ها صبروا وتربح كل يوم. يا خا مناضولي، مناضولي، مفطلوني، غلبوا يديا من العجين. ابني الغالي ام وديع، ربي يعاونك، ربي يحفظكم خاوتي. تحياتي معسكر احمد قندوز، هذه ما كانش message يطلع على بالي بلي هو. الينا الينا جميل، شكرا. نور نور مرحبا. معاد الصدق والمصداقيه وزيد لها شوية. ام ادريس يا سيدي، ال pétrin هذه الكحله مازال ما وصلتش. نبيل او يصبغ فيها، طالع لا تنشف. اذا امين مرمدني، يرضى عليك ربي. ناوي ناوي ابتسام، ربي يحفظك ان شاء الله. مصطفى ريان، والله تقول راه يسبق فيها يا خوتي. ابطا عامل في مجمع قال تليفون تاعو تليفون صدقني غنشيلو تليفون غير ذكر نروح نشيلو واحد. ابا كره لي حياتي اخاوتي. تعيط له اليوم تحكموا السمانه الجاية. الله غالب صاحبي من دات ما نلحقش ال live. خليفة خليفة هذا شوف، ربي انا نسامح فيك خليفة، على بالي راك زعفان مني. نبيل بيلو تحياتي العزيز. مراح الجلالي والقلوب الزينين، ربي يحفظك العزيز. معليش ماشي شرط الربح كل يوم، والفنا ال live تاعك. الله يبارك فيكم ادريس، ربي يحفظك ختيتو. دير لكم les cadeaux الايامات، ندير خواتاتي les cadeaux ونفرح خواتاتي normal عادي كاع، ما عنديش كاع اشكال. قلت لكم نخدموا واش جاب ربي نعطيو خواتنا، ما كاين حتى مشكل. انا راح نديها معايا انايا. عطية تبديل ها خا قال لي 180. لا لما لك الحمد، اللهم لك الحمد. كي نقرا ال profil تاعك نريح، اللهم la voix راحت. يا الله سمحوا لي، راه جيب لي احسن الحر روح. اللهم لك الحمد. زينو العزيز راني حافظكم كيف هي خاه، ينقص واحد دخله. دمتم بالاروع والافضل ان شاء الله. الينا الينا ربي يبارك فيك. مينات صاحيتي صاحيتي اكيد جايبتها لاباس طاهور ان شاء الله. الحاج لا لا كراكيت وعاود كي شغل كي كراكيت بغيت طفى لك طوموبيل هكذاك كراكيت كيما هكذاك، ومن بعد عاود درت بامور. سلعه تهضر على روحها والله، غير الحمد لله يا ربي، ربي يستر وصاي، ربي باقي يستر. راهي ترولي. شفت كي تشري طوموبيله جديدة من la maison تقعد تتمخطر بها هكذاك، راهي هكذاك، راهي تمشي هكذاك، راهي تمشي هكذاك، راهي تمشي شعره. وقتها توصلني طلبية تسبيح الرحمن. ابعتي لي درك sur place، راني قاع واقف على les commandes. ابعتي لي les commandes اليوم خارجين كاع، يتيك كاع راهم خارجين. دوك شوية خارجه البيض 32 مسكينه. زيدني تشوف رامي، نقول لكم هاربين مني، راني فيا الشوكو. جيب لي ال refroidisseur اللي درت فيها الاخر، ها طيب. جيب لي ال Multi Smart ثاني، دخلت Multi Smart. بالعباس هذا حطه هنا، حطه هنا بابا. زيدني بيض بالعباس، هات لي ال Multi Smart، حطها لهم لهنا. ال Multi Smart، Multi Smart راني داير لها الروض 22 50. ما كان ni 24 ni 27 ni 25 ni 28 ni منا ni مليك. هذا 24 mois garantie من عند الحاج ال Multi Smart، مسكين راه قايم بالواجب. قال لك ميدو انت بيع وانا نقص مثالي، وقال لك راني هنا و je suis là بالطويله. هذه هي تحية ناس السطيف. قال لك ادمر ميدو رانا في ظهرك. قال لك يخلص ال conteneur نجيبوا لك 10 les conteneurs. رفد على الغاشي. اصبرني احمد قندوز، ربي يعلي مقام وجماعتك. الله يحفظك، الله يبارك فيك، شكرا. احلى ناس خويا ميدو، ان شاء الله نربح cadeau. تحية كبيرة ام عقبه، ام عقبه صدقيني حتى ندير لك cadeau باش نبرد. راكي مجرجره معايا بنت الناس. الزام ربي يوفق. سليمان سليم سليم شرفه شريفي هذا. سليم العزيز، راني نعوج رقبتي كيما الناقة. خصني plaque chauffante Ariston، كاين كل خير، راني حاط لكم في les stories، راني مقلبها خالتي. اللي راهم يشرو رانا ندير لكم capture d'écran، سما même نتوما ثاني باش تعرف وين الحاجة اللي تمشي. تبع les stories تعرف وين الحاجة اللي تمشي. وانا الحمد لله يا ربي قلت لكم راهي تمشي ساعة، راهي تمشي كيما الساعة الحمد لله، ما كاينش شكايات، عياط ما كانش، الناس راهي تشكر، ربي يبارك ويزيد، ربي باقي يستر. الصفا الصفا، شوفوا قلت لكم ديك النهار كي كنت تخدم بالصفا ما يكونش عندك la panne. شفت كي تخدم بالحيله بالتبلعيط والكذب وكاع، تخدم البوش، شفت البوش، تخدم البوش، شفت la marque Bosch، وتكذب وتبلعط ولا غير تحبس. وبالعكس تخدم Starlight وتخدم بالصفا وتخدم بالنية وما ديرش الحيلة ولا غير تنجح. حاجة ربي راه يسير فيها سبحان الله. خاصني plaque chauffante، كاين العزيز، كاين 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 كاين. الناقة راهي في الصحراء والصحراء نازل هنا اليوم. كررها دائما، ربي يحفظك ملك نورهان، ملك نورهان الادعية اللي كي تحطيهم بارك الله فيك، ربي يحفظك، راني نقراهم من داك وندعي لك معايا. jamais ربحت معاكم. سوها سوهي، تقوى تقوى، رب الله يعاونكم. راني هنا خويا ندعموك بالشي اللي نقدروا و contrat على وجه الشر. صاي صاي مستعقلوا قمناهم بالسلعه مساكين، ردمتهم بالسلعه، ردمتهم وردمتهم بالسلعه. غير قاصح غير قاصح. شوف عمر، شوف ال brand طروازونه، الروانطه، Moulinex، تعجن خويا، تعجن تعجن تعجن، البولتي، الغاز غاز Ariston. نهار السبت هذو نهار السبت اللي راهم برا من الحانوت. نهار السبت باذن الله اذا حيانا ربي، اللي ما دارش l'affaire فيها هادو شحال راهم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وشحال راهم منا مورايا؟ 10 10. هو هذاك لو كاشتي نسيتو، هذاك فاني روح معاهم خويا، روح معاهم. 21 four. راح ندير des prix تاع تسخف تجي تشري ذراع direct، حابة نفرخهم ما كانش. خش على دوك نفهمك عفسه. ال four كيطول برا بزاف l'exposition يتكسر له بوليستر، سما راني شايفو رايح للهلاك. واش نديرو حنا؟ نقصولو une somme شابه، كيما مثلا ندير لكم بهذا وين شحال يدير الكراند؟ 72 الحاج. يتباع ب 62. هذا sérieux ناقص مليون direct. متالي هذا 72 ناقص مليون، 62، à condition ما تلقاش فيه خبش، ما تلقاه مطبز، ما تلقاه خادم، ما والو، تلقاه هكذا cacheté. اصبرني شوف كيف بابا، هكذا cacheté. نفهموا ايش معناتها تقول نقص له مليون؟ est-ce que راه قديم ولا مجروح ولا non؟ جديد، exposition deluxe. شحال بعنا؟ 89. هذا بعنا 89، 7 ملايين خويا. متالي الهضرة قليله هكذا، درت لك هكذا شغل تنويه. هيا رامي جيب لنا شو قهوه، عيط له قول له جيب لنا ال pétrin سيدي، وقيله صحرا يسبغ فيها. امين نبيل هيا ال pétrin noir وين راه؟ جيب لي قهوة وعيط لهذاك المصيب. هاك عيط له بالتليفون تاع نبيل هنا. شكون اللي دات روتينات؟ لا بلعب. شحال pétrin خويا؟ 35 يخا troisième arrivage. راهي دايرة حاله ال pétrin هذه خاوتي، ما سمعتوش بها؟ شفت هذو هي عواقب اللي ما تدخلش عندي للصفحه ودير j'aime. هذه هي العواقب، عواقب اللي ماكش داير j'aime لصفحة électroménager تاع groupe تكار تاع الحاج ميدو. هذه هي العواقب. شفت كيفاش؟ pétrin حديد complet وفيها ال couvert هذاك من الفوق، فيها ال couvert تاع البلاستيك، كلش حديد كلش حديد كلش حديد. يركبوا عليها les accessoires تاع ال KitchenAid، راني درت لكم في ال live تاع البارح. رامي نبي عيط له راح يتخرج لي live هذا فيه ساعتين. pétrin قلت له روح جيبها وين راه؟ افتح ازرب. كاش ما لقيت حبه حمراء؟ الله هذا لقيت فيه حبه حمراء؟ ما كانش. لقيت حبه noire؟ كاع خلصت ال noir. حبه كاين زوج بيوضه وخمسة gris. زوج بيوضه وخمسة gris، حبه كحلة. حبه كحلة راني جبتها. صح. ما خلاص كحلة. كي تنحي les commandes تاع الناس تاع دركا شحال تبقى من حبه؟ دوكا شحال كاينه من حبه؟ نحينا les commandes. زوج بيوضه وخمسة gris. ست حبات. وهذو شحال؟ زوج، تسعة. هذو مانيش حاسبهم. 9 10 11 حبه، 11 حبه وطبق السوق. هيا روح شو lancer les couleurs اللي كاين. دوكا بقاو ال gris والبيض. ال gris شحال كاين؟ ال gris كاينه 5 حبات. 5 وهذه 6، 6 gris. 6 gris. والبيضة شحال كاين؟ 3. البيضة بقاو 3. 3 بعد. و noir حبه. noir حبه. هذه حبه رايحة. جيبها لي حطها لي شو. noir ما كاش. جيبها لي. pétrin 35 هذه لقيتها ب 35. انا والله ما نزيد نخدم électroménager، والله ما نزيد نخدم électroménager. اذا لقيت pétrin تاع حديد هكذا حديد هكذا، والله ما نزيد. اني نقول لك والله راني نحلف. اعطيني مفاتح. اذا لقيت pétrin هذه ب 35 قسما بالله ما زيد تجي في يدي. ها يلقاوها 35 اهدر لهم. اذا لقيتها 35 والله ما زيد تجي في يدي. هاي نحلف لك كاع. شنو affaire سوما affaire. افتح لي كحلة. ازرب لي. نبيلة دبعثهم اللوتيسي la clinique، دير لهم برابره تاع l'énergie. هنا في ال gris هاي كلش حديد. شفت ال KitchenAid نفسها خاص سعر خاص عند الحاج برك. والله غير جاوني جمالين عليها، قال لك احسبها لنا ب 35. قلت لهم لا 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 لا. اعطيني الحديد تاعها. وبعنا منها. تبع la page تعرف بلي رانا بايعين منها. l'arrivage الاولى، ال deuxième، هذه ال troisième. هاو الاخر تاعها، ال couvert تاعها. تبع ال live تاع البارح تعرف بلي طلعوا لي هذه les accessoires. ها voilà، عطيني les fouets تاعها. طلعوا لي هذه les accessoires، fouet تاعها كلشي حديد خويا. وكون جيت ن profiter نبيعها ب 5 ملايين هذه كون جيت ن profiter نبيعها ب 5 ملايين وتشروها، 5 تشروها، 4.5 تشروها، 4 تشروها. على خاطرش علاش؟ بزاف ناس يحبوا يشرو KitchenAid وما يقدرولهاش. تقول لك by Kitchen، ناس كاع يستناو فيها، تقول لك نشري by Kitchen، نشري لها les accessoires تاع KitchenAid لاخاطش يطلعوا عليها. هاي لا، هاي لا، كلشي حديد. ها الخدمة، شوف السلعة القديمة كيفاش دايرة، كلشي حديد. هاي قلنا بقاو 5 حبات، بقاو 6، البيضة 3، وال noir بقات حبه. تسمى شحال باقي؟ 9، 3 في ال dépôt، البيضة 2 حبه هنا. ديك les accessoires واحد داخل. الكتالوج تاعها. شهادة الضمان. هذا تاعها، وهذا اللي يديروه لها الجزائريين. رجال la garantie. شكون اللي يهضر لكم ب la vérité هكا؟ زيدو تكبروا ثاني. كبروش عليا انا عندي غير المشتريه الزينين. ماشي هادو نحكي على الاخرين ما يهضروا. خلينا منهم، خلينا نجبد كاع عليهم. هادو هادو توانا. تجبد عليهم كاع، رانا bien، رانا à l'aise، رانا هايلين، رانا. المهم شحال بقات من حبه؟ 3 4 10 حبات خوتي. ليس الحق قدرنا واش قدرنا جبنا منها خاوتي. الميتي سمارت 2250 6.5 لتر 1500، ال MCAF 3326. قال لك الميتي سمارت، قال لك ادمر رميدو بيع وراني هنا. الكالور انرجي شحال باقي من حبه؟ احسب لي 3 ودوك زوج الفوق ليه 5 وما زيدش تشوفوا نهائيا. انا اللي راح نخلص السلعة من السوق. زيدني باقي السلعة كلش متوفر. les fours promotion تاع ال four بعد لي تشوف 72، هذا 62 خويا من التالي. جمال يقدر يجي يشري من عندي وما نبيعلوش، نبيع للشعب. هذا الغاز 62، هذه ندلك à peu près هكذا باش السبت تفهم. اللي حب يجي دركا ثاني، يحب يجي دركا مرحبا، اللي حب يجي السبت ثاني مرحبا. هذا 62 55 خويا تاع l'exposition، كلش cacheté بال carton تاعو بال fiche de garantie، خبشه لا. مرحبا بكم كاع، استناو ال live تاع نهار السبت باذن الله. راح ندير des prix في les fours، ما كان ni numéro 1 ni والو، ميدو باباها مثالي هكذا، ما راني نشر على تا واحد هكذا. يعني مساعدتني انا هكذا راه عاجبني الحال. ناس راهم دايرين فيا ثقة، راهم يشروا عليا، راهم يشكروا فيا، راهم يبعثوا لي في les captures تاع السلعة اللي توصلهم، راهم يبعثوا لنا منا، راهم يشكروا فينا، يافونسيو بينا. ندير لكم هدا نهار السبت في الواعر في الشباب. صحيح تحياتي لاباس. اللي ما جاش السبت ما درنا والو. مثالي الولايات اللي يحب les packs هذوما، اللي يحب les fours هذوما، انت تخلص la livraison، راني منحي بالمليون في الحبة هكذا. مرحبا بكم كاع خاوتنا، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم، امسية طيبة للجميع. روح شوف كاش ما واحد يسقسيك شي عفسه ولا répondi لو، نرفد على الحاجة. وين الحاجة؟ السلام عليكم. commande في la page. La commande ديرو في la page خاوتي. اللهم صل وسلم على اشرف خلق عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم، السلعة كاينه هاي ليك. Les fours دار promotion هاي ليك، نحاكم بالمليون في الحاجة، حاجة شابه. نهار السبت قال لكم استناو ال live العالمية. Four encastré gaz كاين هاوليك الكحل هذا لا دوك يجي يزيد يوريكم. حنا غير نشوفو يا ودي كاش نهار روح تشري. مرحبا بكم، روحوا تشرو. هضر معاهم بواحد la façon مليحة، لازم تحنن la voix. هادو les abonnés تاعي بالك اش ما تغلط. راني معاك الحاج، تفضلي. مرحبا بكم. لا جانا 35 هاوليك اللي وراها لكم. ماشينه تاع الخياطة مازال ما دخلوش. الحاجة اللي تدخل، غير الحاجة اللي تدخلنا في la page نديروها، غير تدخل نديرو l'annonce في la page خاوتي. بعد شوف واش كان يقول لكم سي امين حاج، ورينا نشوفوا four extra gaz. روح وري لها، هيا روح وري لها، روح بلال، روح. عندي بالك تبيني بالله راني شباب، راني مبنبن خاك بعيد يا bon. مرحبا بكم magasin بلال électroménager. هذا نسمعوا في حال هذا نتبدلوا دوكا من ميدو لبلال. كاين هذا في هذا الموديل. كاين هذا في ال noir، وكاين فيه ال inox. ال inox يجي complet inox، ما تجيش فيه la fissure هذه، تجي 4 boutons ياك. هذا في ال gaz électrique، ال gaz ديالو يجي كيما هو هاوليك. هذا gaz électrique ventilé، catalyseur 3 les côtés، الزجاج ديالو démontable، وفيه tonneau blanche تاع الدجاجة bien sûr. Même فيه système refroidisseur يخرج لك هواء بارد منه باش يبرد لك ال four. هذا هو extra. هذا في الغاز فيه الغاز وفيه ال gaz électrique في ال noir، وكاين ال inox ديالو قلت لكم يجي 4 boutons، ما تجيش فيه afficheur، يجي غاز وفيه ال gaz électrique. عنده la plaque ديالو هادي في ال noir، la plaque ديالو في ال noir هادي 5 feux. حنا نبغو نسمعو الحاج لا ماشي مشكل، الحاج وحنا ماشي problème، حنا واحد كيف كيف كاع. وهادي في 70 75 pardon، في ال inox extra toujours، les pièces italiennes. هادي يعني les pièces italiennes، la marque extra هادي تبع للروزيار. حاجة الله يبارك. حاجة وهادي فيها حتى 90 ديالها، بلاكا 90 هادي. جي طابونه ديالها sur côté. دقيقة نوري لهم les plaques تاعها. طابونه ديالها هذا ما كان. هادي géant، même كاينه حتى la plaque Siemens، وال quatre feux تاع الزجاج تاعها هايديك. هادي في ال quatre feux. هكذا كيقول له ما دخلنيش انا. وهادي ال quatre feux في ال inox. كوني ماشي على la vie LG toujours هامليك. كاين moins 50 اللي ما تنشفش، كاين moins 40 اللي ما تنشفش، وكاينه séchante هادي، وكاينه turbo wash. ومرحبا بكم ياك. عندنا four رايلان تانيت فيش دار رايلان. و merci beaucoup خاوتي ياك toujours على ميدو. بعدني شو بابا راهي تسينيالا. راه يهبط ال live 0552. ما شاء الله عقيل ابو سالم. شحال four extra gaz؟ دوك شنو نعطيك les prix تاعهم، مانيش حافظ دروسي بزاف، السلعة دخلت بزاف. قلت لها السلعة دخلت بزاف، مانيش حافظ دروسي بزاف. جيت لك منها عمي. كانوا يعيطوا ال signal راهي مخلطط، عريزو مع ال signal. 49 طلعونا live ولا خلونا نكوبيو جدو. المهم السبت ان شاء الله باذن الله. شوفوا فيها راه وين يبان، ها راه هذاك الفرطاس هذا السبت des fours gaz électrique كاع ما على باليش مخلطه. المهم خلاتو ça y est électrique. الشباب الزين هذا شفتوه ولا ما شفتوش؟ four électricité double fichage كاين عند الحاج. ال brand ونصولديه هكذا. ال brand يبيعوا فيه 85 وما كانش في ال marché. السبت يتصولدا، هذا يتصولدا، بالتالي كلش يتصولدا. هادو اللي راهم برا، حسب لي هادو اللي برا cacheté، كلش cacheté بال nylon بال sachet، كلش fiche de garantie بكلش. هادو ما اسمعني مليح، اللي راهم برا يتصولداو كاع. كاين 10 والزوج 12 و9 21 four. نقص من راسي هكذا هكذا كما قال لك وزير القلالي راح ندقدق روحي من التالي هكذا. فرحتوني السمانه هذه بالشري ب les commandes كاع الولايات. يبقى انا ثاني والله غير نقلشكم، خليه تخلى normal حديها معايا انا. هيا حسبي الله ونعم الوكيل فيهم اللي كان يسينيالي في الحج. ربي يهديهم، ربي يهديهم ان شاء الله يبراو، بصح يبراو عايبين والله غير تبراو عايبين مني. سمعتوني؟ ناس تخدم دير في دراهم دير في التاويل وانتم قعدوا تسينيالو. المهم تبراو، بصح تبراو عايبين ان شاء الله. خدموا بسجل تجاريه. كاين اللي يقول لك ما عندوش سجل تجاري، عندي 3 سجلات هكذا. المهم مرحبا بكم خاوتنا، toujours groupe تقار électroménager ريتا، الصفحة الرسمية هكذا. عندنا la livraison gratuite 50 ولاية، la pièce main d'œuvre، la garantie ممنوع تهضر لي عليها، ممنوع منعا باتا تحكي لي على la garantie. تعيط ولا تبعث message تقول لهم يا الحاج شحال فيها garantie، la garantie ممنوع منعا باتا تحكي لي عليها، لا خاطرش نتقلق. la garantie راني نخدم فيها خير من البيع والشراء هكذا. خوتي بارك الله فيكم، ربي يحفظكم خوتي، امسية طيبة للجميع.